دونك بسم الله الرحمن الرحيم. هذه هي لا فيديو رقم جوج في السلسله ديال الالكترونيك. دونك في لا فيديو الاولى شفنا الكور ديال لي ديود. دونك في هاد لا فيديو هادي غادي نشوفوا التمارين نيت اللي متعلقين بلي ديود. دونك التمارين هما هادو اللي كتشوفوا قدامكم الفوق. دونك كاين 5 ديال التمارين. الوغ ديجا جاوبت عليهم هما هادو اللي لتحت. دونك غادي نحاولوا نبداو الشرح ديالهم. دونك l'exercice الاول تيقول déterminer donc sans calcul l'état passant ou l'état bloqué des diodes dans les schémas suivants. Donc la question 2 كتقول calculer le courant I. donc فاش غادي تحدد شكون هي لا ديود اللي باسونط هنايا ولا بلوكي، ديك الساعه غادي تكالكولي لو كورون اللي كيترافيرسي هاد السيركوي. مزيان نمشيو ليكزيرسيس 2. دونك ليكزيرسيس 2 تيقول عندنا هاد جوج ديال لي شيما. دونك واخا كيبان لكم هكا تقريبا بحال مي راه مختلفين في لا بوزيسيون ديال هاد لا ديود. دونك فهنايا في شكل وهنايا شكل اخر. دونك عندنا جوج ديال لي شيما A et B. alors la question هي de calculer la tension aux bornes de R2. alors avec E qui est égal à 5 volts. E هي اللي كيليفري هاد الجينيراتور هذا وهذا. دونك E كتساوي 5 فولت و VD هي 0.7 فولت. R1 كيساوي R2 كتساوي 1 كيلو اوم. اكزرسيس رقم 3 عندنا واحد الشيما هنايا. دونك شنو مطلوب منا هو نديتيرمينو لا طونسيون او بورن دو R2. هاد لا ريزيستونس هادي R2 غادي نحاولو نحددو لا طونسيون او بورن ديالها. donc avec E de T est égal à 5 fois sinus de PT sur T دي لا بيريود. هاد لا بيريود هادي كتساوي 20 ملي سكوند. دونك كما كتشوفوا هنا هاد لا طونسيون هادي راه ماشي بحال لي زيكزارسيس اللي فاتو. دونك لا طونسيون هنايا راه فاريابل. غادي نشوفوا كيفاش غادي نخدموا هاد التمرين هذا. اكزرسيس 4 عندنا هاد الشيما هادي فيه جوج ديال لي ديود، وحده واقفه وحده دونك انفيرسين، كل وحده وفين مقلوبين. دونك وحده العكس ديال الاخرى. وهاد لا طونسيون اللي هي فاريابل هنايا عاوتاني كتساوي 5 فولت سينيس دو بي تي سور تي اللي هي لا بيريود. دونك كتساوي 20 ملي سكوند بحال ليكزيرسيس اللي فات. alors R1 est égal à R2 est égal à 1 كيلو و VD1 يعني لا طونسيون ديال اللي كتعطي هادي في ليطا باسون ديالها. دونك كيساوي VD عاوتاني لا طونسيون اللي كتعطي هادي في ليطا باسون ديالها. alors اللي هي 0.6 فولت. لا كيستيون هي تحت هنايا. دونك هي دو ديتيرميني لا طونسيون او بورن دو لا ريزيستونس R2 عاوتاني R2. donc l'exercice 5 اش تيقول donc la fiche technique d'une diode Zener donne VZ est égal à 12 volts, IZ est égal à 50 milliampères, IZ min يعني minimal est égal à 0.5 milliampères, et IZ max يعني IZ maximal est égal à 100 milliampères et RZ est égal à 20 ohms. alors la question c'est calculer la tension VZ minimale et VZ maximale. C'était la question 1.
La question 2, déterminer l'équation de la caractéristique de l'équation de la caractéristique يعني la droite ديال la diode زينير. Donc نشوفوا la question 3 اش كتقول. Alors la question 3, c'est de calculer la tension VZ1 et VZ2 pour EZ1 est égal à 20 milliampères et EZ2 est égal à 80 milliampères respectivement. C'est-à-dire VZ1 فاش تكون EZ1 كيساوي 20 milliampères et VZ2 فاش تكون EZ2 est égal à 80 milliampères. Donc اش كيقول هاد البتي رابيل هذا كيقول لي contrairement à une diode conventionnelle يعني دوك لي ديود اللي متفقين عليهم diode idéal, diode parfait, diode parfaite avec résistance dynamique et ainsi de suite. Donc contrairement à une diode conventionnelle qui ne laisse passer le courant que dans un seul sens, le sens direct. Donc le sens فاش كتخليه le courant يدوز كنسميوه le sens direct. Donc la diode ou les diodes linéaires sont conçus de façon à laisser le courant sont conçus de façon à laisser également passer le courant inverse, c'est-à-dire le sens inverse ديال le sens direct, mais ceci uniquement si la tension à ces bornes est plus élevée que le seuil de l'effet d'avalanche يعني tension زينير. فاش نشوف la caractéristique ديال la diode زينير حتى هي ندير فيها واحد الرابيل. Donc la caractéristique de la diode زينير donc كما كتشوفوا هنا في البلاصه ديال البولاريزاسيون ديريكت يعني فاش كتكون لا ديود زينير باسون كتكون تقريبا بحال لا ديود ريال كتفاري d'une manière exponentielle. Donc le courant en fonction de la tension qui varie d'une manière exponentielle. Alors فهنا فاش كيبدا لا كورون كيطلع ديك الساعات كتكون لا طونسيون كتساوي او لا كبر من 0.6 هو لا طونسيون سوي ديال لا ديود. في الجهه الاخرى فاش كتكون البولاريزاسيون انفيرس يعني لا ديود كتكون هنايا بلوكي فاش يكون لو كورون تيساوي 0. مي فاش تيكون في زد ولا تكون لا طونسيون اللي كنطبقوا ما بين لو بورن ديال لا ديود زينير كبر من هاد في زد هذا كيبدا هذاك لا طونسيون كدير واحد لاشوت اللي هي كبيره بزاف وكتخلي لو كورون يدوز ميم سي هو نيجاتيف. دونك كيكون نيجاتيف حيتاش كيدوز في لو سونس انفيرس ماشي نيجاتيف زعما راه نيجاتيف مي حيت في لو سونس كيفاش كيدوز في لو سونس انفيرس كيتسمى نيجاتيف بالنسبه لينا حنايا في الجرافيكمون كيتسمى نيجاتيف. Donc اش تيقول لينا هنا قال لك pour le calcul on utilise l'une des deux approximations suivantes. Donc هاد لي deux approximations suivantes كيعاونونا في لي كالكول فاش كنستعملوا لا ديود زينير. دونك لابروكسيماسيون الاولى هي هادي كتشوفوا غرافيكمون هنايا لا كاركتيرستيك ديالها في ليطاب باسون كتكون بحال اون ديود عاديه. دونك هنا كانت هي سموها ديود ايديال حيت ما كاينش هنايا لا ريزيستانس الار زيد كتساوي 0. دونك فهاد ليطاب باسون كنخدموا بها بحال اون ديود ايديال ولا اون ديود بارفيت بويسك كان عندنا هنايا 0 حيت لا ديود ايديال عندنا هنا كتكون من هنا كيطلع لو كورون من هنا كيبدا يطلع مي ايسي كاين واحد لا زون هنايا فاش كانت بلوكي. دونك بحال قلتي ديود بارفيت من طبيعه الحال سون ريزيستانس ديناميك.
ايسي عاوتاني كتخدم ترونكيل. هنايا كتكون بلوكي كنموديليزيوها بواحد الانتريبتور اوفر. و ايسي كتكون هي لا ديود زينية حيت كتخلي لو كورون يدوز ميم سي لا طونسيون اللي كنطبقو بين لي بورون ديالها كتكون نيجاتيف. كما قلت بروميير ابروكسيماسيون كيعتبروا هاد لا ديود ايديال و ار زد كتساوي 0 اوم. دوزيام ابروكسيماسيون كنخدمو في هاد ليطاب باسون كنخدمو بحال ديود بارفيت افيك ريزيستونس ديناميك. دونك هاد لا دروات هادي كتطلع دون مانيير لينيير وعندها واحد ليكواسيون ديالها. دونك ليكواسيون ديال هاد لا دروات هادي كنجبدوها هنا في هاد ار زد اللي كيساوي دلتا في زد سور دلتا سور دلتا اي زد. دونك لا فارياسيون ديال في زد على لا فارياسيون ديال اي زد. دونك هادي لي دو زابروكسيماسيون اللي عندنا اللي غادي نخدمو بهم بطبيعه الحال في هاد ليكزارسيس. الوغ غادي نمشيو لا كوريكسيون. دونك premier exercice فاش قال لنا déterminer l'étape passante ou l'étape bloquée ديال لي ديود في لي شيما سويفونت sans calcul. دونك الا شتي هنا في هاد لو شيما كيمشي لو كورون في هاد الاتجاه هذا. دونك كيدوز في لا ريزيستانس و كيدوز في لا ديود كيجي بالدوره. دونك هادي راها باسونت بلا كالكول قالوا لنا. دونك اون ديود باسونت. Par contre, le schéma ou le circuit B, فاش كيجي لو كورون هكا دونك كيدوز في لا ريزيستانس كيمشي فاش كيوصل لهنايا لا ديود قلنا كتخلي لو كورون يدوز فقط من هاد الجهه. دونك الا جا من هاد الجهه وطلع غادي تكون باسون، ولكن لو كورون راه جا من هنا. الوغ فهاد لو كا هذا لا ديود هنايا اي بلوكي. دونك بهاد الحاله غادي نكونو جاوبنا على لا كيستيون 1. Alors la question 2 قال لنا calculer le courant I. Donc le circuit A اللي قلنا la diode I passante. دونك غادي نستعملو لا لوا دي ميل كما قلنا اصلا فاش كتكون لا ديود سورتو الا كانت ديود بارفيت. دونك كان موديليزيوها بواحد الجينيراتور اللي كيعطي لنا واحد لا طونسيون اللي هي في دي. دونك هذه ديود بارفيت و لا طونسيون ما بين لي بورن ديالها كتساوي 0.6 فولت. كنمثلو السيركوي ديالنا كما هو كنديرو لا لوا دي مايل وكنحسبو. دونك هادشي باين لا لوا دي مايل هادشي واضح. الوغ اي في الاخر غادي يطلع لينا كيساوي او موان في دي سور ار. دونك اي تيقرا 9.4 ميلي امبير. في لو سيركوي بي قلنا لا ديود اي بلوكي. دونك غادي نموديليزيوها بواحد الانتريبتور اوفر. دونك غادي يطلع لو كورون من هاد الجهه وغادي يجي حتى يوصل الانتريبتور غادي يحبس ما عنده فين يمشي. الوغ لو كورون هنايا بويسك ما كيسيركيليش ما كيكملش الدوره ديالو في لو سيركوي الوغ كيساوي 0. مزيان. La suite est l'exercice 2. L'exercice 2, la question ديالو هي calculer la tension aux bornes de la résistance R2. مزيان. دونك كانوا عندنا جوج ديال لي سيركوي. لو سيركوي A هو هذا غادي نكالكوليو لا طونسيون او بورن ديال هاد لا ريزيستانس R2. غادي نشوفو اولا هاد لا ديود واش باسونت ولا بلوكي. دونك غادي نتبعو عاوتاني لو كورون غادي يجي في هاد الجهه هادي غادي يدوز لا ريزيستانس R1 غادي يدور هنا وغادي يلقى هنا غادي يحبس. ما غاديش يدوز لهكا لهاد الجهه ابدا. لا ديود هادي ما غاديش تخليه يدوز لهاد الجهه. دونك لا توتاليتي ديال لو كورون اللي داز من R1 غادي يمشي وغادي يدوز في R2. الوغ هاد لا ديود هادي اي بلوكي. دونك في لو سيركوي ايكيفالون ديالو غادي نحيدوها بحال ما كايناش. دونك لا توتاليتي ديال لو كورون كتسيركيلي
فهاد لو سيركوي هذا اللي هو سامبل ما فيه لا ديود لا والو. الوغ سامبل غادي نابليكيو دونك par application de diviseur de tension. Donc la tension aux bornes de R2 كتساوي E fois R2 sur R1 plus R2. هذا راه diviseur de tension ساهل. alors كتساوي 5 fois 1 sur 2 اللي هي 1 اللي هي 2,5 فولت. غنمشيو لو سيركوي B. دونك لو سيركوي بي الا تبعنا عاود لو كورون غادي يدوز هنايا غادي يمشي حتى لهاد الجهه هادي وغادي ينزل. مي هذا سي ان نو دونك غادي تفرق، لا واحد لا بارتي غادوز هنا واحد لا بارتي غادوز هنا، وهنايا راه لا ديود الا جاها لو كورون من هاد الجهه غادي تخليه يدوز. دونك هادي راها باسونت. مزيان الا كانت باسونت وشتي ديود بارفيت كنمثلوها بواحد الجينيراتور اللي كيعطي سي اللي كيعطي 0,6 فولت. مزيان دونك بويسك هاد لي دو طونسيون باراليل، دونك هاد UR2 باراليل مع VD، دونك VD كيساوي UR2 سامبل. UR2 نسيت 2 مانايا مكتبتهاش، دونك كيساوي VD اللي كيساوي 0,7 ولا 0,6. دونك سا ديبون لا ديود شنو عطاوك في المعطيات. دونك غادي نكونو هنا سالينا ليكزيرسيس 2، غادي ندوزو ليكزيرسيس 3. alors l'exercice 3 هنا فاش عندنا لا tension variable donc varie au cours du temps. donc راه ماشي بحال اون طونسيون اللي هي كونستانت فاش كتقول ولا كونتيني فاش كتقول باللي راه الديود كتكون بلوكي خلاص كتبقى بلوكي. مي في لا طونسيون فاريابل يعني راه مره كتكون لا طونسيون نيجاتيف كتجي من هاد الجهه، مره كتكون لا طونسيون بوزيتيف كتجي من هاد الجهه فاريابل. دونك مره كتكون لا ديود بلوكي مره كتكون باسونت. مزيان غادي نشوفوا لي زيتاب ولا الحالات فاش كتكون لا ديود باسونت ولا فاش كتكون لا ديود بلوكي. نبداو بالليطا الى جينا نقارنوا ولا نقسموا هاد المرحله هذه غادي نلقاو كاينين عندنا 3 ديال لي زون. كاينه لا زون 1 كاينه لا زون 2 وكاينه لا زون كاينه لا زون 2 وكاينه لا زون 3. مزيان لا زون 2 ولا لا زون 1 فيها لا طونسيون من 0 للفوق، دونك ما محددش هنايا سا ديبون شحال كيعطي هاد الجينيراتور. و لا زون 2 من موان 0,7 للفوق ولا لتحت، دونك سي اون طونسيون نيجاتيف دونك لتحت. وكاينه واحد لا زون اللي محصوره ما بين موان 0,7 و 0. دونك نشوفوا الى كانت لا طونسيون بوزيتيف، دونك الا كانت بوزيتيف غادي تدوز في هاد الجهه هادي وغادي تدوز وغادي فاش غادي تنزل هنا لو كورون ما غاديش تخليه يدوز. دونك في هاد ليطا 1 كتكون لا ديود بلوكي. نشوفوا ليطا 2 هادي الا كانت ليطا في ليطا 2 الا كانت لا طونسيون صغر من موان 0,7. دونك الا كانت صغر من موان 0,7 كدوز من هاد الجهه وكدوز. دونك في هاد الحاله هادي كتكون لا ديود باسونت. مزيان الا كانت لا ديود باسونت دونك في ليطا 1 في لا زون 1 كتكون لا ديود بلوكي، في لا زون 2 كتكون لا ديود باسونت. ابخي فاش كتكون هادي محصوره ما بين الزيرو و سميتو فاش كتكون محصوره ما بين الزيرو و زيرو و موان 0,7 فولت. دونك
الا كانت هنا دونك راه لا طونسيون راها نيجاتيف، يعني كتجي من هاد الجهه. امتى كدوز؟ امتى كتكون هادي باسونط حتى كتكون كتساوي ولا كبر من موان 0.7. كما قلنا لا زون سميتو لا زون 1 هي فاش كتكون لا طونسيون كبر ولا كتساوي 0 فولت، دونك لا ديود كتكون بلوكي. في هاد الحالة الا كانت لا ديود بلوكي كنموديليزيوها بواحد انتيغربتور اوفيرت ياك، وكيكون عند السيركوي فقط فيه غير R1 و R2 وهاد الجينيراتور. دونك في ديك الحالة باش نحددو لا طونسيون او بورن ديال R2 كنديرو ديفيزور دو طونسيون كيقسم لينا لا طونسيون على جوج اللي كتليبيغا هادي، دونك كتعطينا 2.5 سينيس ديال 2 بي تي سور تي. تي هي تي كبيرة هي لا بيريود، قلنا كتساوي 20 ملي سكوند. pour E de t inférieur à moins 0.7 فولت دونك لا ديود كتكون باسونت. راه قلنا هادي راه لا زون 2 كتكون باسونت. دونك في هاد الحالة هادي كيكون UR2 كيساوي موان في تي، حيت باراليل وواحد نازل والاخر طالع، دونك الاخر كيساوي العكس ديال الاخر. دونك UR2 كتساوي موان 0.7 فولت. الوغ غنمشيو لا زون 3 فاش كتكون محصورة ما بين الزيرو و موان 0.7 فولت. دونك لا ديود في هاد الحالة هادي كتكون بلوكي. علاش بلوكي؟ قلنا فاش ما يمكنش تكون هذيك باسونت حتى كتكون صغر من هادي، بمعنى الى صغر من هادي اون فالور الا كانت كبر منها اون فالور ابسولي كتكون باسونت، يعني خصها تفوت هاد لو سوي. وما تنساوش هاد لو موان راه كنزيدوه غير باش نحددو لو سونس ديال لو كورون، ما تعتبروش داك لو موان ديال الماتيماتيك. دونك غير نسبة الى لو سونس ديال لو كورون تنزيدو لو موان. فاش كيكون في لو سونس ابيتييل كيكون دونك بوزيتيف، فاش كيكون لو سونس انفيرس كنزيدو لو موان سي تو. الوغ فاش كيكون بحال هكا كتكون لا ديود بلوكي عاوتاني كنموديليزيوها بان انتيغربتور اوفير. دونك في هاد الحالة كيكون لو سيركوي فيه غير R1 و R2، دونك كنديرو ديفيزور دو طونسيون كنحددو لا طونسيون او بورن ديال R2. سي سامبل. دونك غادي نحاولو نرسمو هاد الشيء هذا غرافيكمون وغادي نشوفو كيفاش غادي يعطينا باش نتفقوا بعدا من هنايا. دونك شوفوا هنايا راه لا طونسيون هنايا راه كونستانت فاش كتكون في هاد ليطا كتكون لا طونسيون كونستانت او بورن ديال R2. هنا فاريابل ميم سي حسبناها بحال هكا دونك راه فاريابل حيت كاين هاد السينيس هذا اللي محصور ما بين ناقص واحد وواحد، وهنا عاوتاني فاريابل السينيس محصور ما بين ناقص واحد وواحد، مي هنايا راه كونستون. دونك غادي نشوفو غرافيكمون كيفاش كتبان. فوالا دونك قلنا بلي من هنا في هاد لا زون الاولى دونك فاش كتكون لا طونسيون كبر من سميتو كبر من الزيرو هكا، دونك لا طونسيون ديال لا طونسيون او بورن ديال R2 كتكون من كتكون كتساوي 2.5 سينيس دو بي تي سور تي. دونك كتكون حتى هي فاريابل كتضربها هكا دون مانيير سينوسويدال. دونك في هاد الحالة هادي كتكون عاوتاني في هاد ليطا بالضبط كتبدا تنزل. كاين سينيس، دونك سينيس ديال اي زاويه كيكون محصور ما بين موان 1 و 1، دونك راه فيه واحد لا بارتي نيجاتيف اللي هي هادي. وهنا فاش كتكون لا طونسيون كتستابيليزا واحد شويه، هنا فاش كتساوي موان 0.7 هنا كتكون في هاد لا زون بالضبط هكا. هنا فاش كتكون صغر من موان 0.7 يعني كبر
راه قلت لكم لو موان كنزيدو غير باش نحددو لو سونس ديال لو كورون منين جا. دونك كتستابيليزا بحال هكا، من بعد كتبدا عاوتاني المرحله الاخرى، كتبدا عاوتاني فاريابل هنايا، كتجي كتستابيليزا وكتمشي. دونك هاد اللي بالاحمر راه هي لا طونسيون او بورن ديال اير 2، وهنا هي لا طونسيون او ديال الجينيراتور. دونك غادي نمشيو دابا ليكزيرسيس 4. دونك تقريبا نفس الشيء، غير هنا كاين عندنا جوج ديال لي ديود، تما كاينه ديود وحده. الوغ لا كيستيون ديال هاد ليكزيرسيس 4 حتى هي ديتيرميني لا طونسيون او بورن ديال ار 2 اللي هي هاد ار 2. هنا عندنا جوج ديال لي ديود. دونك فاش كتجي لا طونسيون في هاد الاتجاه، دونك فاش كتكون لا طونسيون بوزيتيف، دونك كيما كنقول بوزيتيف، دونك كتدخل كتكون هادي هي اللي باسونط. مي باغ كونطخ فاش كتكون جايه هنايا نيجاتيف كتكون دونك هادي راه غلطت فيها. دونك نورمالمون خاصها تكون طالعه الفوق، خاصها تكون طالعه الفوق. فاش كتكون نيجاتيف كتكون هادي هي اللي باسونط. ردوا البال مع هادي راها مقلوبه، دونك كتكون العكس ديال هادي فاش تكون باسونط. الوغ غادي نمشيو لو سيركوي الاول، يعني فاش كتكون لا طونسيون بوزيتيف كتجي من هاد الجهه وكتكون هادي هي اللي باسونط ماشي هادي. دونك هادي كتكون بلوكي، كنموديليزيوها بواحد الانتيريبتور اللي هو اوفر. دونك في هاد الحاله هادي U R2 كتساوي هادي، كتساوي لا طونسيون او بورن ديالها، حيت هادو باراليل وعندهم لو ميم سونس. دونك كتكون كتساوي 0.6 فولت. غادي نمشيو عاوتاني في الحاله فاش كتكون لا ديود الثانيه هي اللي باسونت. دونك هي هادي هكا خصها تمثل، ماشي كيما شفنا في السيركوي الاول. دونك فاش كتكون جايه لا طونسيون من هاد الجهه كتكون هادي بلوكي، كنموديليزيوها بلانتيريبتور اوفر، وكتكون هادي اللي هي هادي اللي غادي تكون باسونت. مي كتشوفوا هذا نزل لتحت وهذا ديال ار 2 طلع الفوق. الوغ بويسك هادو باراليل، دونك هذا غادي يساوي العكس ديال هذا. الوغ في ولا يو ار 2 كيساوي موان في 2 اللي هو موان 0.6 فولت. مي كاين واحد لوكا قبل ما نرسمو، كاين واحد لوكا اللي كيكونوا فيه بجوج بيهم كيكونوا بلوكي. دونك فاش كتكون لا طونسيون ما كتساوي لا 0.6 و عاوتاني موان 0.6، كاينه فيرغول هنا راه نسيتها. دونك هنا الوغ في هاد الحاله هادي سواء الا جات من هاد الجهه ومازال ما وصلش لو سوي ديال هادي غادي تكون بلوكي، ولا جات من هاد الجهه ومازال ما وصلش لو سوي ديال هادي غادي تكون بلوكي. دونك بجوج بهم كيكونوا بلوكي، هنا ما كاينش تساوي، دونك قطعا الا كانت تساوي راه غتكون هادي باسونت. الوغ دونك في هاد الحاله هادي لو سيركوي ديالنا تيكون فيه فقط R1 و R2. دونك باش نحددو لا طونسيون او بورن ديال R2 كنستعملو الديفيزور دو طونسيون، كنلقاوها اونكور اللي هي كتساوي 2.5 سينيس دو بي تي سور تي. الوغ دابا غادي نمشيو نرسموها غرافيكمون. عندنا جوج ديال لي طونسيون فيكس فاش كتكون لا ديود 1 باسونت كتكون عندنا اون طونسيون، فاش كتكون لا ديود 2 هي اللي باسونت كتكون عندنا اون طونسيون، وفاش كيكونوا بجوج بلوكي كيكون عندنا اون اوتر طونسيون اللي هي هادي. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو غرافيكمون كيفاش كتمثل. الوغ الا شفتو هنايا في هاد لا زون هادي فاش قلنا كيكونوا بجوج بهم بلوكي، دونك ما واصلاش لو سوي اللي غادي تخلي لا ديود 1 تكون باسونت، وما واصلاش لو سوي اللي غادي تخلي لا ديود 2 اللي تكون
اللي تكون باسونت. الوغ في هاد لو كا كتكون عندنا كيكون عندنا بجوج بيهم بلوكي، دونك كنستعملو الديفيزور دو طونسيون كتعطينا هاد لا طونسيون هادي اللي هي فاريابل. الوغ كتطلع في هاد لو كا كتطلع بحال هكا، كتوصل 0.6 كتستابيليزا، كتبدا تنزل حتى كتوصل عاوتاني موان 0.6 كتستابيليزا، كتوصل في هاد لا زون عاوتاني فاش كيكونوا بجوج بيهم بلوكي كتبقى تطلع وهكا، حيتاش هادي سي اون طونسيون بيريوديك اللي درنا ليها الاي دو تي كتكون هكا بيريوديك. دونك مزيان. غادي نمشيو دابا ليكزيرسيس 5 اخر اكزيرسيس. غادي نبداو ب لا كاركتيرستيك ديال الديود زينير. دونك كما قلنا في هاد لا زون هذه فاش كتكون لا بولاريزاسيون ديريكت كنخدموا بها بحال اون ديود عاديه، soit réel, soit parfaite avec résistance dynamique, soit idéal, soit donc diode عادية. مي في هاد لا زون فاش كتكون بلوكي عاوتاني كنموديليزوها بان انتربتور فيغ. مي كاينه اون اوتر زون فاش كتكون لا بولاريزاسيون، فاش كتكون كيكون هاد لا طونسيون ديال الكلاكاج، دونك هادي كتخلي عاوتاني لا طونسيون يدوز، ميم سي نيجاتيف كتخليه يدوز، يعني في لو سونس انفيرس. الوغ لا كيستيون الاولى هو هي لا كيستيون الاولى اللي تعطاتنا في هاد ليكزيرسيس هو كالكولي لا طونسيون مينيمال ديال مينيمال اي ماكسيمال ديال لا ديود. دونك غادي نبداو بلا طونسيون مينيمال. دونك غادي نديرو هاد لا فارياسيون ديال في زد اللي كتساوي ار زد فوا دلتا اي زد، راه شفناها في دوك لي دوز ابروكسيماسيون. دونك لابروكسيماسيون الثانيه فاش شفنا هاد العلاقه هذه، غير ديك الساعات كانت عندنا ار زد هي اللي كتساوي دلتا في زد سور دلتا اي زد. دونك دابا حنا بغينا هاد العمليه هذه باش نستعملوها، دونك ديفلوبينا بهاد الطريقه هذه. الوغ في زد كتساوي في، دونك من هنا كنستنتجو في زد موان في زد مين، دونك مينيمال كتساوي ار زد فاكتور دو اي زد موان اي زد مين، وكنديفلوبيو دون مانيير دونك ساهل هادشي. في الاخر غادي نلقاو في زد مين كتساوي في زد موان ار فاكتور دو اي زد موان اي زد موان اي زد مين، سي تو. دونك لابليكاسيون نيميريك كتعطينا 11.01 فولت. دونك لي دوني ديال هادي وديال هادو كاملين راه كاينين عندنا في التمرين. غادي نمشيو دابا ندوزو نكالكيليو في زد ماكسيمال. دونك الوغ دو ميم نفس الطريقه دلتا اي دلتا في زد كتساوي ار زد فوا دلتا اي زد، دونك في زد ماكسيمال موان في زد كتساوي ار زد فاكتور دو اي زد ماكسيمال موان اي زد. غير هنا كيتقلب حيت الماكس ديما هو اللي تيكون كبير، دونك فاش يعطيك بوزيتيف دونك غادي تعطي دير الماكس كنقصو منه شي حاجه اخرى، فوالا حيت الماكس هو اللي تيكون كبير. مي باغ كونطخ في لا كيسيون الاولى المين هو اللي تيكون صغير، دونك هو اللي نقصناه من في زد. دونك كنديرو لابليكاسيون اتونسيون هنايا راه درت 100 ميلي امبير، مي اون رياليتي راه خاصها تحول الامبير بويسك هنايا عندنا الاوم، دونك هنا خاصها تحول الامبير وهنا حتى هي خاصها تحول الامبير، فوالا. دونك في الاخر غادي تلقى بلي في زد ماكسيمال كتساوي 13 فولت. دونك لا كيستيون 2 هي ليكواسيون كاركتيرستيك ولا لا دروات ديال لا ديود زينير. شنو هي؟ دونك عاوتاني كنمشيو لديك العلاقه ديال دلتا في زد كتساوي ار زد موان طاطاط. دونك كنعوضو شنو كنلقاو في الاخر؟ كنلقاو بلي في زد هذه هي ليكواسيون ديال لا دروات، في زد كتساوي في زد مين بلس ار فاكتور دو اي زد موان اي زد مين. هي هادي كتكتب على شكل ا اكس بلس بي، ها بي هو هذا. دونك
وهنايا ا و اكس سيتو. alors la question 3 هي نكالكيليو في زيد 1 بحيثاش عطاونا لنا اي زيد 1 وقالوا لنا كالكيلي عاوتاني في زيد 2 ملي عطاونا اي زيد 2. دونك العلاقه اللي استعملنا في الاول هي اللي غادي نطبقوها هنايا، ماشي في الاول باردون في زيد مين. دونك راه باش راه نسيت هنايا ار زيد، نورمالمون خاصها تكون هنايا بلس ياك ار زيد فاكتور، عقلوا عليها اي ار زيد فاكتور بحال هادي، راه نسيتها هنايا مكتبتهاش. دونك بلس ار زيد فاكتور دو اي زيد موان اي زيد من كتعطيك 11.4 فولت. هادي في زيد 1. في زيد 2 دونك في زيد من عاوتاني هادي صحيحة بلس ار زيد فاكتور دو اي زيد 2 موان اي زيد من كتعطيك 12 فولت فاصلة 6. دونك بهذا غادي نكونو سالينا ليكزيرسيس ولا لي زيكزيرسيس ديالنا ب5. في لا فيديو الجايه ان شاء الله الا كان العمر من طبيعه الحال غادي نديرو لو كور ديال لي ترانزستور. دونك غادي نحاول نجمعهم كاملين، لو ترانزستور بيبولير، لي ترانزستور اي في دي شون، باش في لا فيديو الرابعه نديرو لي زيكزيرسيس. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.